إذا بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين طلبتنا الأعزاء. فكما تعلمون على أنه كانت آخر نقطة نقف عندها في المداخلة الثالثة وهي نطاق تطبيق مسطرة الوقاية الخارجية. نستأنف الحديث ونكمل على أنه قد أشرنا سالفا على أن المسطرة الوقاية الخارجية تقوم عبر آليتين، فهناك مؤسسة الوكيل الخاص وهناك مؤسسة المصالح أو مسطرات المصالحة. بل أكثر من ذلك قد أشرنا سابقا على أن المسطرة ديال الوقاية الخارجية قد يمكن فتحها بناء على طلب. لماذا قلنا طلب؟ لأن المشرع المغربي أكد على الطلب، لكن بالرجوع إلى المادة 13 من قانون 53/95 المتعلق بإحداث المحاكم التجارية نجد على أن جميع الدعاوى التي ترفع أمام المحاكم التجارية لابد من تنصيب المحامي، باستثناء الدعاوى المتعلقة بمساطر صعوبات المقاولة. أكد المشرع على الطلب. وعندما نقول الطلب بمعنى أن الشخص الذي يتقدم بالطلب بمعنى أنه معفى من الرسوم، معفى من تنصيب المحامي، لكن عكس الدائنين لا بد أن يتم رفع هذا الطلب بناء على مقال افتتاحي، أي لا بد من أداء الرسوم القضائية ولا بد من تنصيب المحامي. لذلك قلنا على أن أول جهاز الذي عليه أن يقدم الطلب إلى رئيس المحكمة التجارية هو رئيس المقاولة، الذي يقع على عاتقه الالتزام بنتيجة، ويقوم هذا رئيس المقاولة برفع تقرير إلى رئيس المحكمة التجارية. في حالة أن رئيس المقاولة لم يقدم الطلب في فتح مسطرة الوقاية الخارجية، سمح المشرع المغربي إلى أشخاص آخرين في فتح هذه المسطرة، مثل مراقب الحسابات إن وجد، ثم الشريك في الشركة. في إطار الشركاء هو أن المشرع المغربي في إطار قانون 73/17 منح لهم إمكانية فتح باب المسطرة الوقاية الخارجية. ولذلك قلنا على أن رئيس المحكمة التجارية يقوم باستدعاء رئيس المقاولة على وجه السرعة، وذلك لكي يتم استشارته إما من أجل تعيين مؤسسة الوكيل الخاص أو الوكيل الخاص، وإما المصالح، وذلك حسب الأحوال. واللي نبغي نأكد عليه في هذا الصدد هو أنه من هم الأشخاص الذين تسند إليهم يعني ممارسة مهنة الوكيل الخاص. إذا من بين هذه الأشخاص نجد محامي أو قاضي متقاعد أو رجل أعمال له خبرة وحنكة في تدبير وتسيير المقاولة. ومن مهمته أي الوكيل الخاص هو بذل العناية وليس تحقيق النتيجة، لأن أتعاب الوكيل الخاص يتم وضعها في صندوق المحكمة قبل البدء في إجراءاته، وإلا صرف النظر عن مهمته. ولذلك على رئيس المقاولة أن يضع تلك الأتعاب في صندوق المحكمة قبل البدء في هذا الإجراء. إذن يعني الوكيل الخاص المهمة ديالو هنا هي بذل العناية وليس تحقيق النتيجة، بمعنى أن الوكيل الخاص يقدر ينجح في تدليل الصعوبات التي تعترض المقاولة ويرفع تقرير لرئيس المحكمة التجارية في هذه الحالة، ويمكن أن يفشل في مهمته، يمكن أنه يفشل في المهمة ديالو. واللي نزيد نأكد عليه هو أن الدور ديال الوكيل الخاص هو تدليل الصعوبات التي تعترض المقاولة والتي يمكن أن تؤخر في استمرار المقاولة. وليس بالضروري أن تكون هذه الصعوبات يعني أن تكون يعني ديون، أي المقاولة تعاني من الديون، لا، لأنها لم تتوقف عن الدفع. في هذا الإطار قد تكون صعوبات اقتصادية أو اجتماعية. نعطيكم مثلا بعض المقاولات نجد بأن الأجراء يطالبون أو لا يعني كيديروا الإضرابات، ولكن هذه الإضرابات يعني ماشي من أجل مستحقاتهم أنهم ما خدوش حقهم، وإنما ربما من أجل الزيادة يعني في الساعة أو نقصانها. وبالتالي هنا كتدخل مهمة الوكيل الخاص، يعني يجب أن يتدخل من أجل الحد من هذه الإضرابات، كما أنه لا يتدخل الوكيل الخاص ما كيتدخلش في تسيير المقاولة، وإنما مهمته هي تدليل الصعوبات فقط، ثم رفع تقرير إلى رئيس المحكمة التجارية في حالة
يعني في الحالة اللي إذا كان أنجح، اللي نزيد نأكد عليه هو أن عندما نتحدث عن مسطرات الإنقاذ سنجد على أن المشرع المغربي يشترط بالإضافة إلى عدم التوقف عن الدفع جدية الصعوبات. المشرع المغربي كيقول لك سيدي أول حاجة خاص المقاولة ما تكونش متوقفة عن الدفع، وإلى جانب ذلك خاص رئيس المقاولة يثبت لنا جدية الصعوبات على أن هذيك المقاولة فعلا تعاني من الصعوبات. بمعنى إذا كانت صعوبات بسيطة راه المشرع المغربي يرفض الطلب. لذلك عكس المشرع الفرنسي يقول العكس ذلك. لماذا؟ لأنه حتى وإن كان الصعوبات بسيطة يقوم المشرع الفرنسي بتعيين إما مؤسسة الوكيل الخاص أو مؤسسة المصالح. يعني المشرع الفرنسي هنا يعني يبذل مساعي جديدة لإنقاذ تلك المقاولة، لأن القضاء التجاري المغربي تربت لديه ردة فعل على المقاولين. كيقول لك سيدي إذا قمنا بفتح هذه المسطرة غادي نكون عطينا لهؤلاء المقاولين حصانة قضائية، يعني ضد رجوع الدائنين عليهم. لكن بمعنى أنه أي علاقة تعاقدية بين الخواص بين الدائن والمدين فالدولة لا تتدخل، لأنها لا علاقة لها بالمديونية، بمعنى أن العلاقة هذه تجمع بين الخواص. ثم أكثر من ذلك أن القضاء العادي في جميع المجالات المدنية والتجارية والاجتماعية والأسرية دائما هو قضاء محايد، ونحن نعلم جيدا دوره الكلاسيكي التقليدي هو الفض في المنازعات أو الفصل فيها. لكن جاء إلى مساطر صعوبات المقاولة وأعطاها خصوصيات، أي تدخل القضاء ليس بشكل تقليدي وإنما أصبح قضاء تدخلي. هنا الدولة تتدخل في علاقة المديونية بين الخواص عن طريق قضائها التجاري، بمعنى أن الدولة تدخلت عن طريق القضاء التجاري في تدبير العلاقات الخواص فيما بينهم. ونحن نعلم على أن الكتاب الخامس كانت الأهداف المعلنة عليها والكبرى اللي أشرنا إليها ربما في المداخلة الأولى هي إنقاذ المقاولة بالدرجة الأولى، الحفاظ على مناصب الشغل بها، تسديد الديون. لكن جاء قانون 73/17 وأعطانا مقاربة مغايرة، وأن الهدف الأول والأخير هو حماية الدائنين بالدرجة الأولى. إذا لم تكن صعوبات جدية لا يمكن البث في الطلب. لماذا؟ لأن مساطر صعوبات المقاولة هناك من سيقوم بطلبها فقط من أجل عدم تسديد الديون في وقتها. لماذا؟ لأنه بمجرد الشروع في مسطرة الإنقاذ والتسوية القضائية سنجد بأن الرئيس المقاولة إذ ملزم عليه بتسديد الديون. ولذلك الوكيل الخاص باعتباره المؤسسة الأولى قلنا على أن مهمته ليس هي مهمة وليس مهنة يمكن أن يمارسها محامي، قاضي متقاعد، رجل أعمال له تجربة وحنكة، بمعنى في تسيير وتدبير المقاولات. كما لا يمكن له التدخل في شؤون المقاولة. المشرع المغربي خول له صلاحيات واسعة للوقوف على مكامن الخلل وإيجاد الحلول. ما هو دور الوكيل الخاص؟ حتى إذا كانت صعوبات اجتماعية أي الحد من الإضرابات، أي لا بد من مساندة رئيس المقاولة ومعرفة مكامن الخلل وإيجاد الصعوبات. وقلنا التزاماته هو التزام ببذل العناية وليس التزام بتحقيق النتيجة. في حالة ما نجح هذا هو الأساس وهذه هي الغاية وهذا هو المبتغى. لكن في حالة لم ينجح هذا لا يهم، لأنه ملزم ببذل العناية وليس تحقيق النتيجة، بمعنى لا يمكن محاسبة الوكيل الخاص ولا يمكن معاقبته في حالة لم ينجح في مهمته. علاش؟ لأنه في حالة ما نجح الوكيل الخاص في المهمة ديالو كيرفع تقرير إلى رئيس المحكمة التجارية بأنه قد تمت العملية بنجاح، وفي حالة فشل الوكيل الخاص يقوم برفع تقرير إلى رئيس المحكمة التجارية بأنه فشل في مهمته. وفي هذه الحالة على رئيس المحكمة التجارية أن يمدد من المدة ديال الوكيل الخاص، وذلك باستشارة مع رئيس المقاولة. كيستدعي رئيس المقاولة وكيستشار معه، إما من أجل تمديد مدة الوكيل الخاص مع أداء الرسوم مع أداء الأجرة ديالو، ولا يتم استبدال الوكيل الخاص بوكيل خاص آخر مع وضع مستحقاته بصندوق المحكمة. كما أنه هناك عنصر جوهري في مسطرات صعوبات المقاولة هو الأجل.
أنا اللي نبغي نأكد عليه. قلنا بأن الأجل في مسطرات الوقاية الداخلية هو أجل قانوني منصوص عليه، يعني قانونية في مدونات التجارة. يعني اكتشاف الوقائع، يعني يجب على المراقب الحسابات أو الشركاء تبليغ رئيس المقاولة في أجل 8 أيام، وعلى رئيس المقاولة في أجل 15 يوم الرد على رسالة مضمونة بالإشعار الذي توصل به. نلاحظ على أن هذا الأجل هو أجل قصير، أي أن هذا الطبع استعجالي، بمعنى أن رئيس المقاولة يجب أن يتدخل بسرعة في تبليغ يعني الصعوبات المقاولة. كما أن الأجل هنا هو أجل قانوني، أي المشرع المغربي حدده يعني طبقا لمقتضى القانون 73/17. مسطرات الوقاية الخارجية، بالرجوع إلى مسطرات الوقاية الخارجية نجد الأجل لم يبقى أجل قانوني، وبالضبط في مؤسسة الوكيل الخاص. ملي غننتقلوا لمؤسسة المصالح غتجبروا عاوتاني بأن الأجل أصبح أجلا قانونيا. إذا الأجل في مؤسسة الوكيل الخاص هو ليس أجل قانوني، وإنما أجل عملي. لذلك نجد بأن تعيين الوكيل الخاص تبقى له السلطة التقديرية حسب رئيس المقاولة. يمكن أن يقوم في يعني بمهمته بشهرين أو 3 أشهر أو 4 أشهر، وبالتالي فهو أجل عملي وليس بأجل قانوني. إذن نكون هنا قد انتهينا من الحديث عن مؤسسة الوكيل الخاص. قلنا على يعني كذكر النقاط، قلنا على أن يمكن أن يمارس مهمة الوكيل الخاص هو كل من محامي، قاضي متقاعد، رجل أعمال له تجربة وحنكة في تسيير و تدبير المقاولات. إلى جانب ذلك أن مهمة الوكيل الخاص هي بذل عناية وليس تحقيق النتيجة، بمعنى يمكن له ينجح ويمكن له ما ينجحش في المهمة ديالو، وليس هناك عقابا يعني يفرضه في هذه المرحلة. إذا في حالة ما تم تعيين الوكيل الخاص لابد من وضع السومة، يعني القيمة يعني ديال العمل ديالو في صندوق المحكمة، يعني قبل البدء في عمله. إلى جانب ذلك مهمة الوكيل الخاص هي تدليل الصعوبات و يعني الوقوف على مكامن الخلل الذي يعترض تلك المقاولة، مع رفع التقرير في حالة ما نجح. في حالة لم يتم يعني نجاحه يتم عود استشارة رئيس المحكمة التجارية رئيس المقاولة، إما بتمديد الأجل مهمته أو بتبديله بوكيل خاص آخر. إذا هذا هو مؤسسات الوكيل الخاص. اللي نبغي نزيد نأكد عليه هو أن مؤسسة الوكيل الخاص هو أن الأجل في مؤسسة بالضبط في الشق ديال الوكيل الخاص هو أجل عملي وليس أجل قانوني، بمعنى أن الوكيل الخاص يقدر يستغرق وقت في عمل ديالو شهران، شهر، 3 أشهر، 4 أشهر وما إلى غير ذلك. وهذا هو الأهم. ملي غننتقلوا للمسطرات المصالحة غنجبروا عاوتاني ذلك الشيء يختلف تماما عن مسطرة الوكيل الخاص. غادي نوضعوا واحد السؤال أنا يعني عندما ننتهي من مسطرات المصالحة، هو سؤال: ما هو الفرق بين مؤسسة الوكيل الخاص ومؤسسات المصالح؟ وسوف نقوم بالإجابة عليه إن شاء الله. إذن استودعكم الله، ونكمل ما تبقى في مداخلة رابعة إن شاء الله يا ربي.